الحافر هذه. هذه هبطة تاع فالماسكار. هنا رانا وين الهبطة تاع البولفار تاع هبطوا على شابي 5 على البحر direct. هادي cité police. الطريق خدموا هما اللي كسروها فلحموها الطريق. promotion 3 ملاير ما يقدروش يخدموا poubelle. شوف هاي عمر راسك، شوف poubelle. شوف هاي مش تخوبة. هنا شي promotion تاع وتلقى الزبلة حاشاكم. ها à l'entrée بدراهمكم مشكم عايشين من الاخر. تدخل promotion تلقى الزبلة. الناس تلقاهم عندهم دار صغيرة، jardin، نظافة. شوف اقل حاجة نظافة. ما عندك مش غير برك فيلا ولا château ولا appartement 4 مليار ولا ça dépend. كاينش حتى الدولة وين هنا جماعة ال électricité هذوما تاع les services هذوما وين poubelle ما كانش لوحدها. ها هاي روقارة. ها اقل حاجة دي مش يعني ما تطلبش بزاف ذكاء يعني. Restaurant، les magasins كاين ب 30 مليون هنا ولا 40 مليون. Mais باش يخموا باش يعملوا nettoyage ولا يعملوا يشريوا un conteneur تاع des bennes هكا نضاف، يستناو حتى الدولة تزيد تمد لهم الدولة. غير les travaux هنا، ها غير الحفيره. Restaurant لهنا يخش نيتواياو هذه تاكل عنده بلا يقول لك 500,000 ما يقدرش نيتواياها. شجرة normalement. محصورة حصيرة هذا شوف. هذوما يخدموها هذوما. Parking parking. بطيمات لاصقين في بعضها، طلعوا على جيران، طلعوا على بعضهم الناس. الطايو هذه يعدي واحد يعدي يدخل فيها. ها ها la preuve، شوف شوف باطيمة مقابلة، شوف طلع عشرة، شوف هذه normalement يطايو هذه، شوف شكل حالة، شوف شوف ما لقاو وين يبنيو على بالك. شوف باطيمات لاصقين في بعضهم، طلعوا على بعضهم الناس، ما كاينش الهواء. L'arrêt de bus هنا عم يخدموا في هذه تاع التليفونات. شوف الأخطاء السبعة، تلقى غير الأخطاء السبعة، الأخطاء 700 مش 7. شوف يعقبوا في التيول هنا، شوف قلب عنابة هذاك هنا لازم يطلع على البحر هذاك. شوف وبالة، شوف هذه c'est bon، قلت لكم باع وروح c'est bon. شوف شوف وين مادمها وين، شوف كرهت مسكينة، ها c'est bon. عم يخدموا فيها التياوات هذوما مص قريب عام ما كملوش، من افريل هما يخدموا ما كملوش. اليوم انا في نوفمبر، même pas kilomètre، même pas un kilomètre. الشركة اللي مدوها له شكون هذا؟ يخدم كيما يحب، من افريل ما كملش. من هنا حتى الشابي كاينه واحد 500 متر ولا 600 متر، يخدم goutte à goutte، يخدم بالعقل خلاص. شوف يخدم في بلاد اخرى مكملوا déjà kilomètre صاحبي، تياوات ما قدرش يكملها. بعد سيدي يجي الكودرون صحيبو سيدي يعطيلو ال projet، سيدي يخدمها كيما يحب هو. ها ما كانش شجرة، ها وين يقعدوا المواطنين. شوف غادي تبيس هذه في الجزائر في عنابه، ها حاجة ما تصلح يا سيدي. شوف هذا كاين واد لهنا طلع تاع سيدي عيسى منه. ها هادي سيدي عيسى غير là-bas chez nous les villas كدا والهيه، هاكي غير ب50 مليار هنا. هاك تشوف هنا، ها هذا واد، هذا danger خلاص، مش تقدرش تعدي طيح. تشوف هنا يقول لك 3 ملاير الدار تخلص لك poubelle. شوف في وش هذا كرتون على هنا نحيوها برك تاع الحوانت هذه. Normalement الحوانت normalement ما يطيشوش في النهار. شوف هذا غدوه الواد هذا يتعمر خاطر فاضي على بالك الماء خرج لبرا. شوف بزاف تاع الحوانت. Normalement الحوانت على بالك يعملوا l'interdiction ما يطيشوش في النهار. شوف هذيك les conteneurs كيفاش هذا يطيش، ها قاعد يطيش مرسيدس يطيش، ها شي قاعد يطيش. ها في طوموبيل اون با حتى هبط طيش من الطاقة. غادي دبيس ها تحت الشجرة ها. هذا يروح الزيكو، حاشاك يروح للبحر هذا. شوف الزيكو هذا. هادو ما يسرقوا فيهم ولا واش هادو؟ شوف هادي، شوف تاع البريد والمواصلات. شوف ها، شوف شفت الحالة كيفاش دايرة. شوف هادي normal اتصالات الجزائر. ها شوفها ما يشوفوهاش هادي. يخدموا على العمى. هاي الطريق هذا المقاول يخدم هذا. ها هاي الطريق مقفولة هذيك plombier صغير. يمنعش باش يقدرونوها صاحب المشروع او يسنى في l'appel باش يجي يخدم. هاي روقارة هابطة هما يعملوها ال niveau. ها شوف مقفولة. واحد ما يحب البلاد هذه ما نعرف علاه يحبوا يخدموا في البيت ويسبوا البلاد علاه، ولا ما تحبوهاش البلاد. D'un côté مش بلاد و d'un côté تدي في les projets وما تعرفوش تخدموا، ما تعرفوش تخدموا. شوف هذا من الصيف عبالك من افريل هو يخدم هذا المقاول هذايا عبالك او راه c'est bon. هذا المقاول من الصيف وهو يخدم من الشابي واحد 50 متر اوصل لهنا من الصيف، من وقتها هو يخدم هذا ال projet. عنده بالصيف لا تعدى افريل. صح عنده هذه كوبا. ها كوبا. هاي bâtiment يخرجوا normalement الجيران يعملوا entretien هكا، يجيبوا باليه ونيطوايو فيها والو. شوف هاي شحال من ساكن هنا. ها شحال من واحد يسكن تقريبا واحد 10000 habitants لهنا. واحد ما كيما يقولوا اليس فيكم رجل رشيد، ما كانش واحد هكا عنده الرشد في راسه هكا وفي مخه وفي قلبه، ويحب يخدم وينظف وقلبه سخون. شجرة ماتت هذه. شوف هي تفهم. هذا حتى يعني حاطينها عاملينها on dirait peau، حاطين فيها noir ولا ça dépend. تهضر معاها ما قلت لكم واش بيك الدولة، واش بيك ما يخدموش، وانتم غادي طيشوا هزك. يا وانتم غادي طيشوا. هي تفهم معاهم الكمبيوتر. هذاك وباء واد القبة. ها خونا عمار، السلام عليك يا عمار. مونبليار. هنا رايحين المجد الفردوس. خونا عمار السلام عليكم. هانا لحقنا المجد الفردوس. السكان هنا. ها nettoyage، شوية nettoyage، الدنيا نظيفة شوية، noir شوية منا. هو المصدر، toujours المصدر في المشاركة. Les paraboles القمر صناعي هبطوه يعني. يا قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله. الميدان. ونحط الصباط. C'est bon. هنا رانا في الفردوس، مسجد الفردوس. نروحوا قهوة الكريس كما يقولوا. هادي جماعة كوبا واد القبة اللي عنده مدة ما روحش يتفكر كارتيه. بس حبيبي يا هادما ça va bravo نتواياوها ملاح. هاك تشوف مواطن تلقاهم صالحين هكا نضاف، مش بالهضرة برك، كانوا هما يكريتيكيو. او ستاد هذا، هذه قهوة الكريس هذه كيما يعيطولها، اش يعيطولها شوفها. هنا شابي غير هنا. La brise, café brise, brise de mer, café brise de mer. السلام عليكم. هادي واش عيطوها القهوة هادي؟ القهوة هادي واش عيطوا لها؟ ها؟ قولوا حاجة على القهوة. هاد ال quartier تفكروكم ها؟ ولا سموها الكريس علاش؟ شكون سماها؟ شكون سماها؟ فيها البرد. نسيم البحر. خويا هنا قهوة الله يبارك. هنا في واد القبة ولا وين؟ يا خويا تفرجوا على الأولاد ها؟ كاين اللي عندهم مدة ما روحوش يتفكروا شوية البلاد، قهوة تاع البلاد. إن شاء الله. هيا. اسمع normalement تهلاو فيها الشجرة هذه، اسمع هذه تهلاو فيها الشجرة. ها؟ هاي même pas مترات قدامكم قول. مش دنيا غير دراهم، ثقافة خويا ونظافه، ها؟ تكون حاجة نظيفة لهنا على بالك وشيه تكبر تولي الضوء ضل فيها. شوف زيكو هذا هما اللي خدموه ال projet، ال projet الاخر اللي خدموه. شوف وين وصل، شوف هذاك يخدموا je pense ما كملوش. نكمل لك نراقب لك خدمتك انا ولا كيفاه؟ تاع الماء اللي يعدي الماء. هذه مازالت ما صبتش. oui السلام عليكم. انا كنت في القهوة عندك على بالك، عملت فيديو شوف الاولاد. هذا اخونا تاع القهوة تاع الكريس، وعلاش اسمه الكريس؟ قهوة الكريس. لا وفي الصيف، في الصيف سخانه. ديما البرد، ديما البرد. شكون يسماها؟ شكون يسماها؟ من بكري الاسم تاعها؟ هي حبيبي يعني عشية ونجي يعني صح. هذه كوشة French bakery. Écurie ها poubelle ها. يعمل شجرة كيكوش، يعمل شجرة. نجيبوا له شجرة مراد بوصاحة. Oui allô، جيب لنا شجرة مراد. يا اخي مشكلة. ها ولا هنا الاولاد صوروا شوية، يلا croissant، بيتزا، كرواسون. هاي بيتزا تاع الولاد والكسرة، ها كلش كان. الكسرة تاع الشعير. السلام عليكم. شمال يصوروا غير الكسرة. هذه تاع شعير، قمح. تاع القمح. قد تعمل هذه؟ 10000. 10000. ها الكسرة مالا وشحال الكسرة مخص؟ ها هي كاين الخسيس، كاين. ها تحب تقولي حاجة اختي؟ نصور على الفيديو. نعم نعم. لا لا وش لا لا نعطينا وش كاين. هذه قدها الكسرة هذه؟ ها 7000. هذه الخسيسة. وكاين المطلوع، هاي المطلوع باش يعرفوها الناس طالعة كيف كيف 7000. Oui. هاي bien. يخص غير الجاري برك، عبال يخص الجاري برك لهنا. نجيب الجارية هاي. هذه بهذا ها الخبز كوشة. كملوها الكف هذيا. هاي كافي لا كافي بريزا. هذيك سيدي عيسى الفوق، هذيك الفوق راهي مسحبة، جاية شتا كبيرة. أول نهار تاع شتا في عنابة le 7، on est le 7 نوفمبر.